فين ما تشوفوا سي تساوي سي دوبليزون CH2 عرفوا بان راه سي ان فينيل. هاد لونوم هذا ابروندر باغ كور. هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية دونك لا نومونكلاتور اللي بغا يسميها على الطريقة ديال لا نومونكلاتور سيستيماتيك، شنو غادي يدير؟ دونك إلا بغينا نسميوها بالنومونكلاتور سيستيماتيك تعطينا CH3 CO OC CH2. دونك كنتعاملوا مع هاد البارتي هادي بوحدها، هاد لابارتي غادي نسميوها بوحدها. دونك هاد لابارتي عندي فيها 1 2. Donc 1, 2, ça va me donner 2 carbone. Donc 2 carbone, cela veut dire que c'est et. Puisqu'on dit une double liaison, donc c'est éthène. Éthène. Ok. Puisqu'on dit une double liaison, éthène. Puisque hada c'est un substituant, donc غادي نزيد لها éthényl. Ok. Donc il y a imma de vinyle ou là éthényl. Pardon, on a de l'accent, c'est normalement on dira. Comme ça. Donc éthényl. Est-ce que c'est clair? نزيد نعطي اكزامبل في هذه باش الامور تزيد توضح اكثر. ندوز دابا نشوف الملاحظات. تري بيان سعاد. ايثانوات ديتيل ايثانوات ديتيل ردوا معايا البال. انا ضروري نصح كل خطا ونقول لكم علاش ما صحيحش. دونك ايثانوات ديتيل الا قلتي ايتيل غيفهمنا البروف CH2 CH3 يعني كاين دو كربون ما كايناش دوبل ليزون. سعاد عمري ايثينيل هو هذا الجواب الصحيح. دريسي حمزه ايثانوات ديتيل 2 ان. علاش 2 ان؟ دير على دوبليزون عندك في لا بوزيسيون 1 ما عندكش لا بوزيسيون 2. اوكي كنرقم كنعطي لا دوبليزون لانديس لو بلو با. دونك ايثينيل. علاش درتي ديتيل 2 ان؟ لا ماشي هكاك، راه ما كنسبق اتان عاد كنزيد الترمينيزون il هي اللي خصها تكون التاليه ماشي il. اوكي ماشي ان. سعاد ايثانوات ديتان لا ماشي ديتان. الا درتي ايتان غادي يفهم لنا البروف ان لالسيني لي برينسيبال وماشي سبستيتيون. بروبانوات دو ميثيل دو ان. فين علاش ميثيل خديجه؟ راه ايثيل عندك جوج ديال لي كربون. واش فينيل كاين في نفس لي زيستر ولا في اي فونكسيون؟ في اي فونكسيون هنيه. فينيل تيكون في تو لي فونكسيون. فوالا دونك هادو هما لي فونكسيون اللي ممكن يكونوا. دونك غادي نسطر لكم على اللي مهمين. شكون هما لي فونكسيون برينسيپو؟ ici عندكم هاد لا فونكسيون فينيل
c'est très intéressante. La fonction benzyle, le radical vinyle, allyle et acétyl. Donc c'est rare هذا. بنزيدريل ما قليل فين غادي تشوف، ما عمرني تقريبا شفتو في شي اكزرسيس. المهم بغيتكم تضبطوا معايا هاد الخمسه هادو، هاد لي 5 غاديكو. دونك نشرحوهم بواحد بواحد ونعطيو دي زيكزامبل. علاش مثلا كانت عندك واحد لاشين كاربوني كوم سا وفيها اون فونكسيون acide, une fonction alcool, خرج منها واحد البنزين بحال هكا. هنايا مثلا كاينه واحد لا فونكسيون امين NH2. الوغ شنو غادي نسمي هادي؟ اول حاجه هاد السبستيتيون اللي خارج هنا شنو غادي نسميه؟ فينيل. سي ان نوم ديزاج، c'est-à-dire هاد الخمسه ديال السميات ا ابروندر باغ كونتر باغ كور. اوكي، فينيل، بنزيل، فينيل اتسيتيرا. دونك ملاش غادي نرقم لاشين كاربوني ديالي، غادي نرقمها، غادي نحدد بعدا لاشين برينسيبال هي لاشين اللي فيها لي فونكسيون برينسيبال. دونك عندي هنايا شحال من فونكسيون؟ عندي فونكسيون امين، عندي une fonction alcool وعندي une fonction principale اللي هي جاية اللي عندها الأسبقية une fonction acide. donc acide, alcool et amine. donc ثاني خطوة غنبدا نرقم بحيث نعطي لا fonction principale أصغر رقم. donc 1 2 3 4 5 et 6. alors شنو هما الأرقام المهمة اللي عندي هنايا؟ عندي الرقم 6 وعندي 3 باردون، عندي 3 وعندي 4 حتى هو. دونك هادو هما الارقام اللي مهمه باش نختار السميه باش نسمي هاد لا موليكول هادي. دونك الوغ دونك عندي غادي باش ننظم الخدمه ديالي غادي ندير لي سبستيتيون بوحدهم. شكون هما لي سبستيتيون اللي كاينين؟ اول حاجه عندي الاو اش جايه في 3، دونك سي 3. شنو غنعطيها سيفيكس ولا بريفيكس؟ غادي نعطيها بريفيكس. علاش؟ لان لاسيد الي برينسيبال. وعلاش لاسيد برينسيبال؟ لانه سابق في الترتيب. اوكي، داك الطابلو اللي كنت عطيتكم بالترتيب، اوكي، بار اوردر دو بريوريتي. الوغ دونك لاسيد هو لا فونكسيون برينسيبال، يعني اوتوماتيكمون السميه ديالي غتبدا باسيد وغتسالي بويك. وي سعد، فينيل عنده 2 كربون، اليل عنده 3 كربون. يعني شنو الفرق بين فينيل واليل؟ كيجيوني كيتشابهوا لا ما كيتشابهوش. انا غادي نوريك الفرق بيناتهم. دونك هادو كلهم، هاد الكول مع امين مع فينيل، كلهم غادي ياخدو دي بريفيكس. دونك عندي اون فونكسيون الكول في لا بوزيسيون 3. دونك شنو غادي نكتب؟ 3 هيدروكسي. عندي اون فونكسيون فينيل في لا بوزيسيون 4، دونك غادي نكتب 4 فينيل.